السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نكمل لكم لا بارتي اللي بديت لكم في لي زومبرا ديال شابيتر 6. غنكمل لكم اخر بارتي ديال لو كا ديال لامورتيسمون كونستون شنو كيكون ولو كا د لانويتي كونستون شنو كيكون. دونك هاد لا بارتي اللي غنعطيكم هي بارتي ديال لا ديمونستراسيون، يعني غالبا كتعطى في راتراباج كديمونستراسيون، يعني وحتى في لي زيكزارسيس، يعني ملي كتكون كتجاوب على لي زيكزارسيس من الاحسن في ليكسبليكاسيون حاول دير له هاد الديمونستراسيون عاد اكسبليكي. ملي كدير له داك لا ديمونستراسيون ديال لامورتيسمون كونستون لانويتي كونستون، يعني في الاكسبليكاسيون ديال ليكزارسيس اول حاجه كيعرفك فاهم، ثاني حاجه حتى انت كيساعدك داك لا ديمونستراسيون باش كتجاوب على ليكزارسيس دغيا. صافي دغ الا درت غير هاد لا ديمونستراسيون بلي شيفر، يعني صافي كيسهل لك انك تهبط على لي زوطخ كيستيون دغيا. ودابا ان شاء الله ملي غنبدا نخدم لكم في لي زيكزارسيس دابليكاسيون غادي نقول لكم ها علاش، وغادي تعرفوا علاش قلت لكم بان اشاك اكزارسيس يعني تحط لكم قبل ما تبداو ليكزارسيس خاصكم ديروا هاد لا ديمونستراسيون حيت تساعدكم بزاف. دونك فنبدا باول كا هي لو كا د لامورتيسمون كونستون شنو كيكون. اذا غادي ندير في لو كا الاول لو كا د لامورتيسمون كونستون. في لو كا ملي كيكون لامورتيسمون كونستون يعني كيقول لك هو في لي دوني راه لامورتيسمون كونستون. اذا شنو كيكون سي ان est égal à 0 alors، يعني في لا دور ان est égal à 0 قلنا كناخذوا لومبرا من عند البنكه، كناخذوا واحد القرض، يعني الوغ كتكون عندي واحد لومبرا اس 0. سي ان est égal à 1 alors هنا كيبداو يتحسبوا الفوائد. صافي دابا خديت القرض، دونك من لا دور ان est égal à 1 كيبداو يتحسبوا الفوائد وكنبدا ندير الغومبورسمون ديالي. بيان سور هنا الغومبورسمون غتكون او بير، يعني هنا كنخدم الغومبورسمون او بير، يعني هنا ملي غتكون كتعطي بالاقساط. ان فاين غادي نقول لكم ديجا لو كا ديالها في داك الحصه كي كتكون لانتيغي كونستونت من لا ديغي 1 جوسكا ان، كتكون لامبرا كونستونت من لا ديغي 0 جوسكا ان، كتكون لامورتيسمون 0 جوسكا لا فعاد كتكون هي لامبرا، او لانويتي كتقبط لامورتيسمون تزيد عليها لانتيغي، يعني هذه راني عطيتها. هنا دابا كنخدم الغومبورسمون او بي، يعني كنعطي بالاقساط، يعني خديت لومبرا في لا ديغي ان تيغال 0، اذا لا ديغي ان تيغال 1 كيبداو يتحسبوا عليا الفوائد خاصني نخلصو، يعني وكنعطي كل عام ولا كل اشاك موا ولا اشاك 3 موا كنعطي واحد القيمه، يعني كنسدد الديون اللي عليا بلوس لي زانتيغي. فهنا قلت كطلعوا القيمه ديال الانتيغي، ولكن في المقابل كتهبط القيمه ديال لومبرا، صافي دابا كنسدد الديون اللي عليا. فسي ان تيغال ا الوغ كوا لانويتي ا، يعني هذه هي القيمه اللي نعطيها اشاك اني، يعني الوغ لانويتي ا كنقبط لامورتيسمون ام ا وكنزيد عليها لانتيغي ا كوريسبون لانويتي ا ايت ايغال. اذا لامورتيسمون قلنا في لو كا ملي كيكون لامورتيسمون كونستون، ديجا قلت لك القاعده ديال لامورتيسمون كنقبط لومبرا وكنقسمها على لا دوري دومبرا ان، هذه هي العلاقه ملي كتكون لامورتيسمون كونستون، كنزيد عليها لانتيغي اي ا. اذا لانتيغي اي ا يعني غنحسب غادي نخلص دابا واحد النسبه ديال الفوائد، يعني كنقبط لومبرا اس 0 وكنضربها في لو طو دانتيغي، يعني واحد النسبه الارباح تربح معايا لا بانكا باسكو قدمت لي خدمه انا عطاتني واحد القرض، دونك كنعطيها واحد لانتيغي اللي هي كنقبط لومبرا اس 0 وكنضربوها في لو طو دانتيغي ا. هذه بالنسبه لانويتي ا. دابا سي ان est égal à 2 alors شنو هي لانويتي 2 est égal هي لامورتيسمون 2 بلس اي 2. اذا لامورتيسمون ديما كونستونت، يعني لانويتي 2 est égal à quoi، يعني كنقبط ام 2 هي اس 0 sur la durée n بلس اي 2. اذا لانتيغي اي 2 كنقبط لومبرا اس ا فوا تي. لاحظ هنا في اي ا شنو قبط اس 0، يعني لومبرا ديال لا دوري ان est égal à 0 هو اللي ضربته في لو طو دانتيغي. هنايا علاش اي 2 نقبط اس ا، يعني لومبرا ديال لا دوري ا، سافو دير القيمه د لومبرا هي هبطات. علاش انا في لانتيغي اي 2 قبطت لومبرا ديال العام اللي قبل ديال ان est égal à ا، سافو دير هاد اس ا العلاقه هي اس كا، نورمالمون اس ا هي اس كا، و اس كا شنو هي العلاقه ديالها؟ قلت لك كتقبط لومبرا اس 0 وكتنقص لنا لامورتيسمون ام كا، يعني هنا كتبدا تطيح القيمه ديال لي زومبرا. فهذاك علاش خديت انا لومبرا ديال لا دوري ديال داك العام. ملي غنجي ندير لانويتي 2 اللي هي اس 0 سور ان، لاحظ هنا اس ا غنقبط لومبرا اس 0 اللي غنقص لنا لامورتيسمون ام ا، سافو دير في لا دوري ان est égal à ا. هنا بدات كطيح القيمه د لومبرا، سافو دير انا سددت في لا دوري ان est égal à ا، ها هي سددت واحد القيمه بواحد لانتيغي. اذا بما انني سددت واحد القيمه يعني البنكه بواحد لانتيغي، الا وانا القيمه د لومبرا هبطات،
يعني راني عطيت واحد القيمه من داك مثلا 2 ملايين اللي خديتها في الاول، اذا هي بدات كطيح القيمه ديال لومبخا. هذاك علاش هنا في ايدو قبضت لومبخا ديال اس ا ودرتها في لو تو دانتيغي، سافو دير هي بعدا هنا اوغمونطا القيمه ديال لي زانتيغي، ولكن في المقابل هي طيح القيمه ديال لومبخا. دونك هذه كنضربها في لو تو دانتيغي. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو كا حيت فريمون مهم. اذا هنايا غادي نجي هنايا غادي قلنا سي ان est égal à 2، سي ان est égal à 2. اذا انويتي 2 قلنا شنو هي؟ اذا ام 2 قلنا هي اس 0 sur 1 بلس اي 2 قلنا هي اس ا فوا تي اللي هي اس 0 موان لامورتيسمون ام ا فوا لو طو دانتيغي. اذا هنا طاحت القيمه د لومبخا، صافي سدت في لا ديغي ان est égal à ديجا واحد لومبخا، عطيت ديجا واحد النسبه الارباع. اذا هنا تاوغمونطا داك النسبه الارباع، في المقابل طيح القيمه ديال لومبخا. اذا يعني لا نويتي 2 هي اس 0 sur 1 بلس هذه اس 0 موان ام ا قلنا ديجا لامورتيسمون كونستون، يعني القيمه ديالها هي لومبخا سور لا ديغي د لومبخا ان. صافي هنا كنخدم في لو كاد لامورتيسمون كونستون، هادو كلهم كنضربو في لو طو دانتيغي. هاد الديمونستراسيون مهمه، يعني راه كتعطى في ليكزام في الكيسيون دو كور، وثاني ما تعطاش يعني من الاحسن في ليكسبليكاسيون د ليكزارسيس خاصكم ديروها. هنا كتعرفوا بها تقدروا تعرفوا تسطوا لو طابلو دامورتيسمون وتعرفوا تجاوبوا على لي زوطخ كيستيون. بون اذا لا نويتي 2 هي اس 0 sur ان، هنا كنعمل بالتي، اذا اس 0 فوا طون يعني بلس اس 0 طون بلس موا كتولي موا اس 0 sur ان فوا تي. شنو هي اس 0 sur ان بلس اس 0 طون؟ انا ديجا قلتها، ها هي اس 0 sur ان بلس اس 0 تي هي لا نويتي ا. اذا هي لا نويتي ا، دونك كنجيو كنعوضها هنايا بلا نويتي ا. اذا لا نويتي 2 est égal، اذا قلنا هي لا نويتي ا موا اس 0 sur ان فوا تي، هي لا نويتي ا موا اس 0 sur ان فوا تي. هذه لا نويتي ا 2. داكور، دونك هذه لا نويتي، وي هذه لا نويتي ا 2. دونك si n est égal à 3، دابا si n est égal à 3 alors اذا شنو هي لا نويتي 3؟ قلنا هي m 3 plus e 3 correspond à 3 est égal. donc m 3 غادي نقولوا هي s 0 sur n، العلاقه ديالها ما كتغيرش، بلس اي 3 اذا هي اس 2 فوا تي. اذا ناخذوا لومبخا ديال لا دوغي ان est égal à 2. علاش؟ حيت تو سامبلومون في لا دوغي ان est égal à 2 عاوتاني راني عطيت واحد لومبخا وعطيت عاوتاني لو طو دانتيغي، يعني درت تسديد ديال واحد القيمه، يعني واحد لو طو دانتيغي. اذا القيمه د لومبخا عاوتاني كتهبط، في المقابل كتطلع قيمه دي زانتيغي. اذا هذاك علاش خديت اس 2، يعني دائما اي 3 يعني اي ان هي هي اس ان موان زا فوا لو طو. دائما كناخذوا لومبخا ديال لا دوغي ديال ان est égal à 2، يعني في n est égal à 3 في n est égal à 4 غناخذوا ديال n est égal à 3 et ainsi de suite. دونك وشنو هي اس 2؟ العلاقه ديالها هي اس كا. اصلا اس كا شنو هي العلاقه ديالها؟ قلت لكم هي اس 0 ناقص لا سوم ديال ام كا. هنا نطبقها هنايا، اذا يعني ا 3 هي اس 0 sur n بلس شنو هي اس 2؟ يعني اس كا هي اس 0 موان لا سوم ام كا، لا سوم دي زامورتيسمون. انا لي زامورتيسمون اللي عندي شنو هما؟ يعني انا فوقاش بدات عندي لامورتيسمون ماشي في لا دوغي ان est égal à 0، ها هي بدات عندي حتى لا دوغي ان est égal à 1 عاد ولات عندي واحد لامورتيسمون. اذا عندي لامورتيسمون ديال لا دوغي ان est égal à 1 وديال لا دوغي ان est égal à 2، يعني لا سوم دي زامورتيسمون هنا هي ام 1 بلس ام 2. هنا لاحظوا شحال درنا من امورتيسمون، درنا فقط وحده، يعني درنا اس 0 موان ام 1. علاش درنا موان ام 1 في ان est égal à 2؟ سافو دير انا في ان est égal à 1 يلاه طاحت لي قيمه د لومبخا ديال لا دوغي ان est égal à 1، يعني في لا دوغي ان est égal à 1 عندي يلاه لامورتيسمون بديت، يعني يلاه عندي وحده. هذاك علاش درت هنا غير ام 1. هنا علاش درت ام 1 بلس ام 2؟ سافو دير انا خدام على ان est égal à 3. اذا في ان est égal à 2 ديجا تحت القيمه د لومبخا، في ان est égal à 1 ديجا تحت القيمه د لومبخا، سافو دير سددت واحد القيمه بلي زانتيغي. هذاك علاش عندي دو زامورتيسمون، يعني كطيح القيمه ديال لومبخا. داكور، دونك وهذه راه عندي ديجا العلاقه ديالها. اذا ا 3 est égal à 0 sur n بلس اس 0 فاكتور موان فتح القوس ام ا هي اس 0 sur n بلس ام 2 هي اس 0 sur n، يعني في لامورتيسمون كونستون العلاقه ما كتغيرش، هي لومبخا سور لا دوغي ان، دونك نفس العلاقه. اذا ا 3 est égal à 0 sur n بلس اس 0 كندخل هنا الناقص بعدا اس 0 sur n بلس اس 0 sur n هي جوج في اس 0 sur n، يعني ندخل ناقص تولي ناقص جوج اس 0 sur n. بيان سور ما تنساوش هنا التي، طبيعه الحال هنا ما خاصناش نساو لو طو،
ça veut dire S2 قلنا هي S0 moins MA plus M2 fois le taux d'intérêt. يعني هذه غنضربها في le taux d'intérêt. إذا هذا الشيء غنضربو في le taux d'intérêt. دونك دابا هذا الشيء كنشرو في le taux d'intérêt. يعني A3 هي S0 sur N plus S0 fois T ناقص جوج S0 sur N fois T. ناقص جوج S0 sur N fois T. إذا S0 sur N plus S0 T هي لا نويتي A. يعني لا نويتي 3 يعني كنقبط لا نويتي A وكنقص منها هاد جوج S0 sur N fois T. دونك لاحظ أن A3 يعني كلشي كيكون بارابور ا A حتى في N est égal à 2 لاحظ في A2 ها هي كلشي كان بارابور ا A ولاحظ هنايا جوج يعني هاد 3 نقصنا منها واحد باش عطات جوج كيف ما هنايا هاد جوج نقصنا منها واحد باش عطات هنا واحد يعني هاد واحد غنضربها في S0 sur N. إذا العلاقة العامة جوسكا سي ان est égal à N. إذا شنو هي لا نويتي AN. إذا لا نويتي AN est égal à كوا يعني كلشي كيكون دلالة AA هذه هي العلاقة العامة ناقص هاد جوج يعني هاد 3 نقصنا منها واحد باش عطات جوج. إذا هاد N عاوتاني هنا غنقصو منها واحد يعني غادي ندير N moins A. شنو درت؟ ما درت والو كأنني هادي هي N هي 3 نقصنا منها واحد باش عطات جوج. إذا ها هي N هنايا غنقص منها واحد هي هادي يعني باش كنلقى العلاقة العامة ضربتها في S0 sur N fois temps يعني كوريسبون شنو هي لا نويتي AN يعني هاد الناقص كنردها هنايا يعني كتولي هي AA هنا بلوس كتولي N moins A وهاد الناقص كنردها هنا حيت الجودة كيتنقل moins S0 sur N fois temps يعني غير هاد الناقص اللي كانت هنا ولات هنا فقط رديتها هنايا. علاش؟ باش نلقى العلاقة العامة بأن AN est égal à كوا هي لا نويتي AA زائد N moins A fois شنو هي هاد ناقص S0 sur N fois T هي R هي أساس متتالية حسابية. واللي شاف لي داك الغابيل ماتيماتيك لي سويت اريتميتيك ديجا كنت عطيتكم لو تيرم ديال UN. UN est égal à quoi هي UP plus N moins P fois R plus N moins P fois R. دونك هي هذه هي العلاقة العامة هي AN est égal à AA plus يعني AN بحال UN est égal à AA بحال AP اللي هي AA plus N moins P هي N moins A fois R. فملي قلت كأن UN هي UP plus N moins P fois R إلا كانت P كتساوي واحد شنو هي UN هي I واحد زائد N moins A fois R هي هذه. دونك هاد AN بحال هي UN اللي كتساوي A واحد اللي هي I واحد زائد N moins A اللي هي N moins P fois R اللي هو أساس متتالية حسابية. دونك شنو لقيت هنا؟ دونك لقينا بأن AN إيتون هنا باش قلت لكم لي سويت راه مهمين هذاك الغابيل ماتيماتيك مهم كتخدموا غير لي سويت. دونك AN راه إيتون سويت هذاك علاش عطيتكم انا الغابيل ماتيماتيك. دونك AN لقينا بأن إيتون سويت اريتميتيك هادشي كله ديرو في لا ديمونستراسيون هنا كيفرح حتى في الاكسبليكاسيون كيفرح كيعرفكم فاهمين. دونك AN est une suite arithmétique de la raison R اللي هي moins S0 sur N fois T. إذا R لقينا هي moins S0 sur N fois T et du premier terme والحد الأول ديالها ديجا حنا حسبناه AA هي MA plus EA. هذا هو الحد الأول لا نويتي A في سي ان est égal à A هي l'amortissement MA plus EA كوريسبون شنو هي AA et MA في الكا ديال l'amortissement constant كتكون هي S0 sur N plus l'intérêt EA هي l'emprunt S0 fois le taux d'intérêt. هذا هو الحد الأول. منين كدير هذا ديمونستراسيون كتلقى صافي ديك الساعات كيسهل عليك حتى في ليكزارسيس انك تجاوب على لي زيكزارسيس. فالله يعطيكم السر الكور ما تجيوش عندي الكوريكسيون دي زيكزامون لي زيكزارسيس اللي غندير ان شاء الله في الحصص الماجيه تضبطوا لي هاد لي ديمونستراسيون تفهموهم مزيان حيت الا فهمتوهم صافي غادي تعرفوا تفهموني اش كنقول من بعد. دابا هذه في لو كا ديال لامورتيسمون كونستون. دابا في لو كا ديال لا نويتي كونستون شنو غنلقى؟ في لو كا ديال لا نويتي كونستون تقريبا نفس لي زيتاب نمشي بها يتغيروا بعض المسائل. اذا دابا قلنا سي ان انتيغال زيرو الوغ كناخذ لومبرا كتكون عندي واحد لومبرا. دابا سي ان انتيغال ا الوغ لا نويتي ا انتيغال هي لامورتيسمون ام ا بلس اي ا. اذا هنايا في لو كا ديال لامورتيسمون كونستون شنو لقيت؟ لقيت لا نويتي يعني العلاقه العامه هي لقيت ا ان هي لا نويتي. اذا دابا بالعكس يعني في لو كا عاوتاني ديال لا نويتي كونستون القى يعني لامورتيسمون. اذا الا كانت في لو كا ديال لا نويتي ديال لامورتيسمون كونستون كنلقى لا نويتي
ففي لو كا ديال لانويتي كونستون خاص يلقى لامورتيسمون بالعكس يعني نلقى العلاقه العامه ديال لامورتيسمون ام ان. اذا الا خدمت هنايا بلوكا ديال لي سويت اريثميتيك او المتتاليات الحسابيه، هنا في لوكا د لانويتي كونستون غنخدم بالمتتاليات الهندسيه يعني بلانفيرس. اذا وحنا نبين لكم اذا سي ان انتيغال لانويتي ا هي ام ا بلس اي ا. انا بغيت لامورتيسمون دابا هنا بالعكس يعني هي ا كنقسمنا لانتيغي اي ا. اذا هذا هو الحد الاول ديال المتتاليه الهندسيه يعني ا كنخليها و اي ا هي لومبرا فوا لو طو دانتيغي. دونك هذه سي ان انتيغال ا. دابا هنا لانويتي هي اللي عندي كونستون يعني متساويه لانويتي ا هي ا 2 هي ا 3 اي انسي دو سويت. دابا سي ان انتيغال 2 اذا شنو هي لانويتي 2 اذا هي ام 2 بلس اي 2 كوريسبون شنو هي ام 2 هي ا 2 موا اي 2 وانا عندي ديجا لانويتي كونستانت. اذا كنجي كندير افيك اذا انا يعني عندي لانويتي ا هي لانويتي 2 يمكن لي ايغاليتي اونتر لانويتي ا و لانويتي ا 2 يمكن لي ايغاليتي اونتر لي دو. سا فو دير عندي كونستانت لانويتي كونستانت يعني بحال بحال يعني ليغاليتي. اذا لانويتي ا كتكون هي ا 2 كوريسبون هذه قلت لك هي ام 1 بلس اي ا هذه ام 2 بلس اي 2. الهدف ديالي هو نلقى هاد ام 2 انا هذا هو الهدف ديالي يعني غنخرج ام 2. فهنا كاين معادله يعني ام 2 غتكون هي ام ا بلس اي ا هاد بلس اي 2 تولي هنا موا اي 2. دونك هذه هي ام 2 ياك كوريسبون. اذا ام 2 ايتيغال كنقبط لامورتيسمون ام 1. اذا قلنا شنو قلنا اي ا هي لومبرا اس 0 فوا لو طو وشنو هي اي 2 هي لومبرا اس ا فوا تي. سا فو دير القيمه د لومبرا كتهبط. اذا ضروري خاصني هنا نقص لامورتيسمون حيت في لا دوغي ان ايتيغال ا ضروري في لا دوغي ان ايتيغال 0 كان عندي غير لومبرا. اذا في لا دوغي ان ايتيغال ا فقط نخبط داك لومبرا ونضربو في لو طو دانتيغي. هنا عاد بديت كنخلص اول عام لي زانتيغي مي في العام الثاني راني ديجا خلصت لي زانتيغي يعني ها هي كطلع القيمه د لانتيغي في المقابل كتهبط القيمه د لومبرا. سا فو دير انا ديجا في لا دوغي ان ايتيغال ا درت واحد الغومبورسمون. دونك فخاصني نقبض ديال داك العام اس ا فوا تي و اس ا هي اس 0 موا لامورتيسمون ام ا. سا فو دير انا في لا دوغي ان ايتيغال ا يلا عندي امورتيسمون وحده اللي هي ام ا اللي كالكوليتها دونك هي اللي كنحطها هنايا. اذا كنجي هنايا كندير ام 2 ايتيغال هي ام ا بلس يعني انا كنعمل هنا بلو طو دانتيغي يعني اس ا موا اس 0 موا اس ا فوا لو طو دانتيغي. فقط عملت بلو طو هي اس 0 موا اس ا الى نشرت تعطيني هي هذه داكور. دونك شنو هي اس 0 موا اس ا كي غادي ندير نلقاها. اذا انا ديجا قلت لكم العلاقه ديال اس كا هي اس 0 موا لا سوم ديال ام كا. الا بغيت نخرج لا سوم د لامورتيسمون كي غادي ندير اذا هي اس كا موا اس 0 هي ناقص لا سوم ام كا. الناقصه تولي هنا يعني ناقص اس كا موا اس 0 ايتيغال لا سوم ديال ام كا ياك. الناقصه ندخلها هنا تولي موا اس كا بلس اس 0 يعني اس 0 موا اس كا يعني ولات بالمقلوب يعني هنايا ناقص اس كا ناقص كتولي زائد يعني هي اس 0 موا اس كا اللي هي لامورتيسمون ام كا. اذا اس 0 موا اس ا ها هي بحال اس 0 موا اس كا اللي هي لامورتيسمون اللي هي داك لا سوم دي زامورتيسمون اللي عندي. فهنا اس 0 موا اس ا شنو هي لامورتيسمون ام ا. يعني دائما كنقول اس 0 موا اس كا هي لامورتيسمون. اذا هنا ملي لقيت اس 0 موا اس ا شنو غنقول هي لامورتيسمون. مي لامورتيسمون كوا هي لامورتيسمون ام ا يعني كنشوف اخر عدد هنا يعني اس 0 مثلا اس ا موا اس 2. اذا شنو هي اس ا موا مثلا اس ا موا اس 2 هي لامورتيسمون ام 2. مثلا اس 4 موا اس 5 مثلا هي لامورتيسمون ام اي انسي دو سويت داكور. دونك مثلا اس 14 ناقص اس 15 اذا هي ام 15 يعني اس صغيره ناقص اس الكبيره هي ام الكبيره. يعني عقلوا عليها بهاد لا تكنيك باش عمركم تغلطوا. اون فوا تلقاو اس صغيره ناقص اس كبيره كتاخذوا الاس الكبيره. يعني مثلا هنا اس 0 موا اس ا يعني 0 راه صغيره من واحد يعني اس 0 موا اس ا قلنا هي لامورتيسمون. اذا ان امورتيسمون تكون هي ام ا صافي دغيا واحد كبر من 0. انا عطيتها لكم هذه غير تكنيك اما نورمالمون ها العلاقه منين جبتها. دونك اذا لامورتيسمون ام 2 كوريسبون لامورتيسمون ام 2 قلنا هي ام ا بلس اس 0 موا اس ا اللي بحال هذه هي قلنا الام اللي هي ام ا ها هي ام ا فوا تي كوريسبون ام 2 يعني هنا العامل المشترك هو ام ا يعني كنعمل ب ام ا فاكتور 1 بلس لو طو دانتيغي. دونك هذه سي ان ايتيغال 2 لقينا لامورتيسمون ام 2. دابا عاوتاني سي ان ايتيغال 3 دابا سي ان ايتيغال 3 اذا الوغ شنو هي ا 3 هي ام 3 بلس اي 3 افيك دائما لانويتي كونستون. اذا كاين ايغاليتي دابا ما بين لانويتي 2 و لانويتي 3 باش نلقى ام 3 يعني هذه ام 2 بلس اي 2 كتساوي هذه ام 3
بلس اي 3. اذا شنو هي ام 3 اللي بغيت نلقى؟ هي ام 2 بلس اي 2 ناقص اي 3. يعني فريمون كندير غير بحال الماط، داكشي ديال الماط. كوريسبون لامورتيسمون ام 3 هي ام 2 بلس شنو هي اي 2 هي اس ا فوا تي، وشنو هي اي 3 موا اس 2 فوا تي، هي لومبران اس 2 فوا تي. دونك يعني اي 3 يعني هنا 3 بحال اللي كنقصوا منها واحد، ها هي ولات هنا 2 في اس، يعني كنقصوا غير واحد كتولي اس 2 ديما هذه قاعده. اذا قلنا هنايا ام 3 ايت ايغال هي ام 2 بلس العامل المشترك هنا هو تي كنعملوا به، اذا اس ا موا اس 2، اذا اس ا موا اس 2 فوا تي. شنو هي اس ا موا اس 2؟ دونك اس صغيره ناقص الكبيره هي لامورتيسمون، الكبيره هي ام 2، اذا اس ا موا اس 2 هي ام 2. اس مثلا اكس ناقص اس ايغريك هي اس ايغريك هي ام ايغريك. دائما كناخذوا ام ديال هاد الثانيه دائما، يعني اس واحد الحاجه ناقص اس واحد الحاجه اخرى كناخذوا لامورتيسمون ديال ديك الحاجه الاخرى اللي هي هذه. مثلا اس 40 ناقص اس مثلا 50 هي ام 50. انا عطيتها لكم هذا غير مثال. دونك اس ا موا اس 2 هي لامورتيسمون مي ام 2 ها هي. اذا قلنا يعني ام 3 غتكون هي ام 2 بلس اس ا موا اس 2 هي ام 2 فوا لو طون دانتيغي. اذا قلنا يعني لامورتيسمون ام 3 هي ام 2 فاكتور 1 بلس لو طون دانتيغي. دونك انا لقينا ام 2 ديجا لقيناها ها هي ام 2، يعني ديجا ام 2 لقيناها هي ام 1 فاكتور 1 بلس طون. دونك كنجيو نعوضها هنايا. دونك يعني ام 3 ايت ايغال ام 2 قلنا هي ام 1 فاكتور 1 بلس طون، يعني كنعوضو داكشي اللي لقيت وكنضربها في 1 بلس طون ديال هادي. 1 بلس طون فوا 1 بلس طون هي 1 بلس طون اس 1 زائد 1 هي 1 بلس طون او كاري، يعني ام 3 غتكون هي ام 1 فاكتور 1 بلس طون على بويسونس 2. اذا جوسكا سي ان ايت ايغال ا ان. من هنا نخرج العلاقه العامه. الا لاحظتوا ان كلشي ولا بدلاله ام 1، يعني شنو هي ام ان؟ شنو هي لامورتيسمون ام ان ايت ايغال. اذا كلشي بدلاله ام 1 كنحط ام 1، كلشي بدلاله 1 بلس طون على بويسونس. لاحظ ان 3 هنا نقصنا منها واحد باش عطات 2، اذا هنا ان نقصوا منها واحد، يعني غتولي ان موانزا. هذه هي العلاقه العامه. اذا شنو هي ام ان؟ هي ام 1 في 1 بلس طون على بويسونس ان موانزا. كوريسبون ام ان ايت ايغال هي ام 1 فوا اساس متتاليه هندسيه كيو على بويسونس ان موانزا. هذه الا لاحظتوها بحالاش بحال ديك يو ان اللي كتساوي يو بي فوا كيو على بويسونس ان موان بي. لاحظتوها؟ فإلا عوضت مثلا بي ايت ايغال ا، وهذا الشيء راني ديجا درتو في لي سويت في الغابيل ماتيماتيك، رجعوا للغابيل باش نقول لكم خاصكم ضروري تشوفوا الغابيل ماتيماتيك. اذا شنو هي يو ان؟ غتكون هي يو ا صافي دير بي واحد كيو اس ان موان زا. شتيها؟ ها هي يو ان ردينا هنا هي ام ان لامورتيسمون، يعني يو ا اللي هي ام 1 فوا كيو اللي هي 1 بلس طون على بويسونس ان موان زا. دونك هذه هي المتتاليه هندسيه. اذا هذه هي العلاقه العامه. دونك شنو لقينا؟ بان ام ان est une suite géométrique. هذه ديمونستراسيون كيتعطاو مي في راتراباج، غالبا في النورمال كيتعطاو ديمونستراسيون ديال لانويتي في الكيسيون دو كور عليها 3 ولا 4 بوان كتعطى لي زانويتي. في لي زومبران كتعطى في راتراباج، مي ضروري خاصكم تعرفوا هادشي كله او هاد الديمونستراسيون كلهم اللي عطيتكم، سواء ديال هاد لي زومبران ديال لو كاد لانويتي ولا مونتيسمون كونستون، سواء هذيك لا ديمونستراسيون اللي عطيتها لكم ديال لانتيغي كومبوزي، سواء لا ديمونستراسيون اللي عطاتكم في لو طون دانتيغي افيكتيف ولا لو طون افيكتيف دو بلاسمون. هادو كلهم دي ديمونستراسيون يعني من غير انهم يقدروا يتعطوا في كيسيون دو كور، يقدروا كذلك في ليكزارسيس تستعملهم في ليكسبليكاسيون ديالك هنا باش كيعرفك تفهم وتضمن 20 ديالك، حيت فريمون هاد الماده راه ديال 20 خاصك غير تعطيها العقل. هي فعلا طويله ولكن راها سهله. بون لقينا ام ان ايتين سويت جيومتريك de la raison quoi de la raison que اللي هو 1 بلس طون et du premier terme والحدها الاول ياش اللي هو ا ام ا بلس اي ا كوريسبون لانويتي ا est égal à quoi. اذا نقول كوريسبون ام ا حيت انا لامورتيسمون هو الحد الاول اللي هو ا موا اي ا اللي هو لانويتي ا موا لانتيغي ا، يعني ام ا est égal à quoi لانويتي ا موا و اي ا هو لومبرا فوا لو طون دانتيغي. هذا هو الحد الاول ديال المتتاليه الهندسيه ديالي. وهنا غنكون ساليت لي ديمونستراسيون في لو كا ملي كيكون لانويتي كونستون وفي لو كا ملي كيكون لامورتيسمون كونستون بالنسبه لنا سو رومبورسمون ملي كتكون او بي، يعني ملي كنعطي بالاقساط القيمه ديال لو ديت او القيمه ديال لومبرا. دونك غندير لكم غير بتي اكزومبل يعني دو كور، ضروري غندير لكم واحد بتي اكزومبل دو كور ماشي على هذا الشيء، هادو غنخليهم من الاحسن في لي زيكزارسيس دابليكاسيون ملي غنكون كندير الكوريكسيون دي زيكزام، حيت هذاك ايتود يعني دراسه فما نديرهاش دابا. غادي ندير لكم دابا واحد لي اكزومبل غير على داك الكوبون فقط.
في الكوريكسيون دي زيكزام في لي زيكزارسيس ان شاء الله اللي غنبدا نخدم لكم وندرس لكم فيها فينا نتعمق لكم في هادشي كامل. مي دابا اللي كنطلب منكم هو قبل ما تمشيو عندي لي زيكزامان ولي زيكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي ندير عافاكم ضبطوا هادشي اللي عطيتكم في الكور، ضبطوه دو ا جوسكا زد. ما تشوفوليش دي فيديو ودي فيديو ما تشوفوهمش، حاولوا تشوفوا لي فيديو كاملين ديالي من الاول للتالي، فهموا الكور بعدا مزيان بلي زيكزامبل ديالو، فهموه عاد اجيو عندي لي زيكزارسيس باش تفهموني اش كندير في لا كوريكسيون. اما الا جيتي نيشان وبديتي بلي زيكزارسيس تقدر تفهم ولكن ما تفهمش كلشي. كاين شي حاجه اللي نقدر نكون عطيتها في الكور ما نعطيهاش في ليكزارسيس، او شي حاجه عطيتها في ليكزارسيس وما نعطيهاش في الكور، فهذاك الشيء تكميلي. ما يمكنلكش تشوف حاجه وما تشوفش حاجه، وهذا هو الغلط اللي داروا بزاف د الطلبه داك العام، مشاو كيشوفوا غير لي فيديو اللي بغاو ولي فيديو اللي ما بغاوش ما شافوهمش، وفي التالي لقاو بان لا بليبار دي كيسيون اللي تحطوا في ليكزامان عطيتهم في الكور وما عطيتهمش لي زيكزارسيس، وهنا تقلبوا وصدقوا ما مجاوبينش على دوك لي كيسيون وفريمون ساهلين بانال اللي تعطاو ساهلين. فالله يعطيكم السر، حاولوا تتبعوا معايا ما تعكزوش من الاول للتالي باش تفهموا كلشي. بون ليكزامبل اللي نعطيكم اكزامبل فاسيل ديال كوبو اللي خديتو من اكزامان دايوغ كيتعطى بزاف، يعني كوبو كيتعطى عليه سوا 2 سوا 3 بوا. اكزامبل اذا يقول لك سوا اون اوبليغاسيون، عندي واحد لوبليغاسيون، سوا اون اوبليغاسيون دو نومينال، دائما كيعطيك النومينال ضروري، دو نومينال، دو نومينال كوا، دو نومينال 1000 درهم. قال لك دو تو فاسيال، de taux facial de quoi? De taux facial de 3%. De taux facial de 3%. Et de maturité. Et de maturité هذا راه كيتعطى بزاف. ملي غتمشي لي زيكزام ديال نسو يقول سورتو غتلقاه معاود بزاف. Et de maturité de 5 ans. إذا هنا ها هو بما أن تشوف لا دوغي بليزون عارف بأن عطاك أني من لا دات ديميسيون على لا دات دو رومبورسمون عطاها لك ديجا، يعني ما عطاكش هو لا دات ديميسيون دو رومبورسمون، يعني عطاك نيشان 5 ans واش دائل. قالك ايميز يعني ليميسيون، ايميز اي رومبورسي يعني الرومبورسمون و ليميسيون كي دايره اي رومبورسي او بير. ها هو قالك ليميسيون و الرومبورسمون راها او بير ماشي ان فاين. اذا السؤال قال كيل est le prix, quel est le prix de l'obligation. السؤال هو quel est le prix de l'obligation, quel est le prix de l'obligation si le taux du marché, si le taux du marché, si le taux du marché obligatoire, si le taux du marché obligatoire R est de quoi? Est de 3%. Réponse. إذن أول حاجة خاصني نعرف هو نخرج لي دوني. قالك سوا ان اوبليغاسيون، عندي واحد لوبليغاسيون عندها واحد لا فالور نومينال هي 1000، عندها واحد لو طو دانتيغي او لو طو فاسيل ديالها 3%. قال لك عندي لا دوغي ان 5 ans et de maturité de 5 ans، عندي واحد لا دوغي ان est égal à 5 ans، يعني ليميسيون اي لو رومبورسمون غتكون اوبير يعني بالاقساط. انا نعطي داك لو كوبو بالاقساط، ما نعطيش دفعه واحده ماشي ان فاين. اذا السؤال هو شنو هو لو بري د لوبليغاسيون وعندي لو طو دي مارشي هو 3%. اذا نجي غادي ندير اون العلاقه نورمالمون ديال لو بري د لوبليغاسيون بي، العلاقه ديالها هي بي بريم لا فالور دين اوبليغاسيون كنضربها في 1 بلس ار على بويسونس ديكالاج دي. اذا بي بريم خاصني نحسبها نورمالمون، وي انا نحسبها، مي دابا غادي نهضر لكم على 1 بلس ار على بويسونس دي. غنقول بان ار اللي هو لو طو دو مارشي دوني اللي هو 3%، ولكن واش ديكالاج دي دوني واش تعطى لكم هنا دوني؟ نو، هنا عطاك غير لا دوغ ان ايت ايغال 5 ans، يعني غير من لا دات ديميسيون على لا دات دو رومبورسمون، ولكن هو ما عطاكش هنا لا دات دو لوبليغاسيون. اذا وانا ديجا الديكالاج دي قلت لك هو الديكالاج كيكون ما بين ليميسيون و لوبليغاسيون، هو اصلا هنا ما عاطينيش كاع لا دات دو لوبليغاسيون، يعني ما عنديش انا لا دات ديميسيون لا دات دوبليغاسيون واحد ديكالاج. اذا هنا ما عنديش ديكالاج، اذا في هذه الحاله اذا هذه ما غاديش نديرها. اذا هذا تروك فريمون في اتونسيون، الا عطاك لا دات ديميسيون على دات لوبليغاسيون يعني هنا عندي ديكالاج. ان فوا ما يعطيكش لا دات ديميسيون على دات لوبليغاسيون اذا هنا ما عنديش ديكالاج. اذا ما عنديش ديكالاج اذا بي بري ما نضربهاش في 1 بلس ار على بويسونس دي باش تعطيني بي. اذا هنا غيكون ليغاليتي اونتر لي بي و بي بري، غيكون ليغاليتي اونتر
le prix de l'obligation ou la valeur d'une obligation. نعاود هنا اعطاك ان اللي هو 5 ولكن واش عطاك من لا دات ديميسيون على لا دات لوبليغاسيون واش عطاك لا دات لوبليغاسيون واش عندك ديكالاج بيان سور كو نو ما عنديش هنا في ليكزارسيس ديكالاج اذا بما انه ما عطاكش الديكالاج يعني تي ايغال كوا واحد لي جور وما عطاكش لا دات ديميسيون ولا دات لوبليغاسيون باش تحسب من لا دات ديميسيون لا دات لوبليغاسيون تلقى واحد الديكالاج دي لي جور فهنا الديكالاج ما كاينش اذا ان بلس ار لا بويسونس دي ما عندهمش فيها اذا في هذه الحاله يكون بي كيساوي بي بريم يعني لو بري دو لوبليغاسيون يكون هو لا فالور دون اوبليغاسيون فوقاش كنضرب في هذه الا كان ديكالاج الا كان لا دات ديميسيون ولا لا دات دو لوبليغاسيون دونك هذا تروك كيتعطى فريمون في اتونسيون اذا فغادي نجي نقول اذا بي اللي هو بي بريم ار غنحسب دابا لا فالور اللي هو بي بريم ديال 3% اللي لو طو دو مارشي هو 3% ايتيغال اذا العلاقه ديالو ديجا عطيتها لكم كتقبض كوبون تضرب في 1 ناقص 1 بلس ار على بويسونس moins n sur r هذه بلا ديمونستراسيون بلس le remboursement r كنقسم على 1 plus r à la puissance la durée ou la maturité de n d'accord اذا هنايا avec شنو هي r انا لو remboursement r او البريم دو remboursement ما عنديش ولكن راه ديجا هنايا قال لك عندي الرombourssement كوا اي او بير اذا الرombourssement r قلنا تكون كتساوي لا فالور نومينال هي ليميسيون او الا كان كار هذه ضروري كجيستيفيكاسيون خاصك ديرها له تقولوا افيك الرombourssement ار كتساوي لا فالور نومينال كار راه لو remboursement عندي اي او بير لو remboursement عندي اي او بير اذا بما ان عندي الرombourssement بير دونك ها هي الار هي لا فالور نومينال دونك كنجي بي بريم ار كندير كوبون شنو هي الكوبون هي لا فالور نومينال فوا لو تو فاسيال لا فالور نومينال هي 1000 كنعوضوها ها هي 1000 لا فالور نومينال كنضربها في لو تو فاسيال ديال 3% ها هي 3% ديال 0.03 ها هي كوبون لا فالور نومينال في لو تو فاسيال هي كوبون كنضربها في واحد الفاكتور ديال 1 موان 1 بلس ار لا بويسونس موان ان يعني كنقبط واحد ناقص 1 بلس ار يعني 1 بلس 0.03 à la puissance moins 5 ça veut dire n déjà donné على r يعني على 0.03 دونك هكا اذا ها هي يعني الكوبون فوالا الكوبون اللي هو لا فالور نومينال فوا لو تو فاسيال ضربته في واحد الفاكتور ديال 1 موان 1 بلس ار لا بويسونس موان ان سور ار ياك وكنزيد عليه الغومبورسمون اللي هو لا فالور نومينال يعني بلوس كنزيد عليه 1000 اللي كنقسمها على ياش بطبيعه الحال اللي كنقسمها على 1 بلس ار على بويسونس ان يعني 1 بلس ار اللي هو 1 بلس 0.03 على بويسونس 5 يعني وكنحسبها بالكالكولاتريس اذا كنقبط الكالكولاتريس وكنحسب بها هاد القيمه اللي درتها اذا قلنا كنقبط 1000 فوا 0.03 هي 1000 فوا هي الكوبون 0.03 ايتيغال هي 30 دونك 30 نضربها فاش يعني فوا كنضربها في هاد لا فاكتور يعني فوا يعني غندير قوس وغادي نجي وغادي ندير هاد عاله اذا غادي نقبط واحد ناقص كدير واحد القوس كدير واحد زائد 0.03 يعني كدير القوس كدير على بويسونس كوا على بويسونس موان 5 هاهي على بويسونس موان 5 ياك على الكسر على هاد 0.03 بيان سور وكنغلق القوس مشات جو ميكسكوز نعاود دونك 30 1000 قلنا هي 30 نضربها في هاد لا فاكتور يعني كنقبط 30 وندير قوس وندير عاله دونك كنقبط واحد ناقص دير قوس يعني 1 بلس 0.03 على بويسونس كوا على بويسونس موان 5 على كنقسمها على ار اللي هو 0.03 في الكالكولاتريس وكنجي ندير هكا وكنغلق القوس داكوغ دونك هادي شحال كتساوي دونك كتساوي هاد لو شيفر بطبيعه الحال كنزيد عليه ياش فتح القوس كنزيد عليه هاد 1000 عاله يعني 1000 كنقسمها على 1.03 يعني 1 plus 0.03 هي 1.03 على بويسونس 5 ف نورمالمون نمسح هادي يعني بلس 1000 وندير واحد القوس اخر اللي هي 1 بلس 0.03 ياك على بويسونس كوا على بويسونس 5 على بويسونس 5
وكنطلع هادي وندير عاوتاني قوس. دونك ايتيغال عطات ايغور. المهم عطات 837 بلا ديك الفصيله، عطات 137 زيد عليها هاد الالف. هاي غادي نحسب الف على الف غنقسمها على 1,03 قوس 1,03 à la puissance quoi à la puissance 5 est égal هي هادي. دونك هاد 862 فاصلة نزيد عليها 137 دونك كتعطي 999.60. نعاود باش نشوف واش المهم تعطي الفاصلة شوية فارقة. ألف قلنا نقسموها باش ما نتسماش غلط في لي شيفر، نجيبو داكشي اكزاكت. ألف على قوس 1 بلس 0,03 على بويسونس 5 est égal غتعطي 800. وي هاد 800 كنزيد عليها 137 اللي عطات في الاول، يعني هي عطات نورمالمون بالفاصله، ما انا ما شفتش داك الفاصله تمسحات لي في الكالكول. با غراف المهم يكون فرق في ديك 1 ولا 0 با غراف. دونك كتعطي 999.60 يعني تقريبا 1000. يعني هاد بي بريم ار غادي ندير بي بريم ار هي 999.60 عطات فاصله 60. هنا 8 نورمالمون ندير لاغونديسمون، اذا هنا 8 يعني كبر من 5، دونك كنزيد واحد على هاد الصفر تولي 61. اذا 999.61 تقريبا غتكون هي 1000. اذا بي بريم ار غتكون تقريبا هي 1000. دونك وانا لقيت لا فالور دون اوبليغاسيون اللي هو لو بري دوبليغاسيون. نورمالمون قالك هو كالكولي لو بري دوبليغاسيون، مي بما انا الديكالاج ما عنديش، اذا غتكون بي هي بي بريم، يعني لو بري دوبليغاسيون هو لا فالور دون اوبليغاسيون. دونك وهذه هي الطريقه باش كتحسب يعني لو بري دوبليغاسيون في لو كان ما كانش الديكالاج. دونك انا غير عطيتكم اكزومبل غير باش تعرف كيدير توظف دوك العلاقات في هذا ليكزارسيس فقط. مي لي زيكزارسيس دابليكاسيون او غادي نزيد نديتاي مزيان هاد العلاقات كاملين من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 6 في لي زيكزارسيس اللي يجيو من بعد. ودوك لي زيكزارسيس كلهم غيكونوا عباره عن كوريكسيون دي زيكزامان، غناخذهم من دي زيكزامان. يعني بالنسبه لافاكولتي ديال فاس وبالنسبه لفاكولتي الاخرين ديال المحمديه وديال كازا وديال مكناس، يعني نحاول ناخذ يعني بزاف ديال زيكزارسيس يعني ونخدمهم لكم اللي كيتحطوا في ليكزام وجميع لي كيسيون او لي تروك اللي كيتحطوا، وغادي تزيدوا تفهموا مزيان هذا الشيء. الحاجه دابا اللي كنطلب منكم هو انكم تدوزوا الكور بهاد لي زيكزامبل اللي درت، منين تفهموه ديك الساعه دوزو لي زيكزارسيس اللي غادي نديرهم ان شاء الله ابتداء من الفيديو الناجي. فكنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ومن الفيديو اللي كندير. شكرا على التتبع ديالكم وشكرا.